اول حاجة prestation باهيه، لكن تعرف ال parties هذوما كي تغلط تقبل. غلطنا، لكن الحاجة الباهيه ثم manière، ثم volume de jeu عملناه. ان شاء الله معناها partie ديال حضروا مليح. Normalement الحمد لله، معناها الناس الكل فرحانة ال prestation هذيا. وقبلنا لبس ال partie ديال نعرفوا كيفاش نحضروها. ال partie مش تكون صعيبة علينا وعليهم كيف كيف، زوز معناها في نفس ال situation. نعرفوا كيفاش نلعبوا ولا نقصوا من الاغلاط نتاعنا بقدر ربي، كيف لازم نعرفوا كيفاش نستغلوا الفرص اللي تجينا، لازمك تضيع. عملنا ماتش باهي، عملنا des occasions، عملنا كل شيء، في الاخر خسرنا. تجي كرة غلطة بونتو، نحاولوا نse concentrer باش ما عادش نغلطوا احنا، خاطر شفنا اليوم السنغال ما عملت لنا حتى شيء. معناتها الزوز بونتوات اللي تماركاو sur balle arrêtée. نطويو الصفحة نتاع السنغال، مازال ما تلعب حتى شيء، فما مازالوا المنتخبات الكل معنية بال qualification. والله مش عليك، زي ما شو قال عاملين بخوخ ولا جايبين سحار معاهم ولا والو، شكون سمعنا شكون؟ والله بالحق ولا خاطر غريبة، معناها الفرص اللي جبناهم اليوم كرة تدور في ال poteau ترجع له في يديه، تدور في ال poteau تخرج، مشينا لوجنا ورا ال cage ما لقيناش بخوخ، الله اعلم مع اللي معاهم شكون. توا خسرنا من فابيك. تو بينا وبين الجزائر فماش بخوخ. لا لا، ما ثماش بخوخ، والله بالحق تغير برشا الماتش خسرناه. ان شاء الله الماتش الجاي تكون ثم réussite، وقلت ربي عندنا امال كبيرة باش نربح. نقول لهم الجمهور خليوا امالكم كبيرة فينا، ان شاء الله قلت ربي ماتش الجزائر باش تلقاو 11 راجل في ال terrain، وان شاء الله المرة هذه يعني كنا ندخلوها بالسيف.